لله حبل الكذب قصير. فما الأدلة وفما بالدليل القاطع والبرهان الساطع ما يثبت الأوامر هذه من عند شكون صدرت وشكون اللي قتل شكون. سبق وقلت ونكرر اليوم، اللي يتحمل مسؤولية القتل بما فيهم القناصة اللي قالوا بن علي عيط لهم من إسرائيل، زادة جاي من إسرائيل، هو رشيد عمار وليس جنرال زين العابدين بن علي. هو القاتل. أي هو يعني هذا خطير جدا يعني. خطير جدا كذلك. هي ليلة خطيرة الليلة راه. أي يعني هو كي نشوفوا سي المازري إلى حد اليوم ما فما حتى قناص تشد يعني. يا أخي أولادنا ماتوا بالهواء، شكون قتلهم يا أخي؟ أولاد تونس اللي خرجوا ضد الظلم. هذا سي زياد. أي اللي شدهم البوليس الوطني الشريف التونسي في جافي 2011، كانوا من صربيا وكانوا من بلغاريا، des mercenaires يخدموا للاستعلامات الأمريكية وغير الأمريكية والإنجليزية كذلك. قصدك أنت اللي شدوهم في l'avenue وقتها ولا في تونس العاصمة؟ شدوهم اللي قالوا صيادة. إيه. قال لك يصطادوا في الخنزير نهار 16 جانفي. يصطادوا في أرواح أولادنا هذوك. هذوكم شدهم البوليس الوطني التونسي وطلق سراحهم وخرجهم العميل رشيد عمار. أي.